J'espère que vous me recevez. Alors, كاين مشكل مع الأسف تتقطع j'espère que دابا que vous me recevez. كنتسنى جوست يطلعوا لي كومونتير باش نشوف الأسئلة ديالكم. Merde. Est-ce que vous me recevez, s'il vous plaît? Est-ce que vous me recevez? كتسمعوني؟ Très bien, Kenza. Très bien, ça fait je continue. بين ما يطلعوا لي كيستيون كاملين. Alors اللي كنشوف دابا بون قبل ما يبانوا لي كيسيون انا غادي نهضر بالهذا بالعجاله غنبدا لان اللي كنشوف بلي كيسيون اللي كيتعاودوا انه اللي كيهمكم اكثر هو ما يتعلق بكيفاش كنعاونوا لي زونفون كيفاش كنعاونوا الطفل اللي عنده المشكل ديال التداعش لا في هذا لا في بالنسبه باش يتحسن لا التركيز ديالو ولا بالنسبه للمشكل ديال الحركيه باش يكون الاحتواء ديال الحركيه ديالو في الدار. دونك جو بونس غنهضر اكثر على فوالا العلاج ومن بعد ديك الساعه باش يبقى ليا الوقت باش نقدر نجاوب على الاسئله ديالكم. تري بيان دونك vous me recevez bien. اوكي كاين اليوم بروبليم. je n'ai pas entendu votre réponse. غنتسنى غير حتى يطلعوا لي لي كيسيون نكمل ديجا بالنسبه لهذا كيما قلت لكم لا بريز اون شارج ومن بعد غنرجع لي كيسيون باش كومسا نجاوب كل واحد دونك بالنسبه كيف ما قلت لكم لا بريز اون شارج ديجا نهضر بعجاله على بالنسبه للعلاج ونرجع كيف ما قلت لك الحاجات اللي كنديروا بالنسبه للعلاج ديال التداعش. حنا اللي خصنا نعرفوا بلا راه فاش كنهضروا على العلاج انه راه كيخصنا واحد الخطه متكامله. هذه الخطه المتكامله كيساعدوا فيها الناس اللي كيكون عندهم تيخدموا في التخصص يعني متخصصين يعني الفريق اللي كيكون فيه لو بيدوبسيكياتر طبيب نفسي الاطفال المراهقين مع لورتوفونيست مروض النطق مع المروض الحسي الحركي مع النوروبسيكولوج الاخصائي النفسي العصبي. هادو ناس كلهم كيف ما قلت كيخدموا مع الطفل زيد عليهم الطفل بنفسه لانه كاين بزاف الحاجات اللي كنقدروا ان اللي خصنا نعولوا على الطفل هذا فيهم انهم يقدر يديرهم. وثاني عاوتاني كنلقاو الاسره من جهه اخرى هي والمدرسه يعني المعلمين اللي كيتبعوا الطفل. هادو ناس كاملين كما قال لك خصنا نتبعوا كاملين باش كنقدروا اننا نخدموا ونشحوا الخطه العلاجيه. اهم حاجه بالنسبه لي قبل ما كنوصلوا ان كنهضروا على العلاج بالنسبه لهذا الطفل التداعش اول حاجه كندوزو ما هي سكون ابل لا بسيكو ادوكاسيون يعني لما نقول لا بسيكو ادوكاسيون نقدروا نقولوا اننا كنديروا واحد التوعيه بالنسبه للاسره وبالنسبه لهذا الطفل باش يقدر يعرفوا شنو هو التداعش. ملي كيكون عندنا واحد الافكار غالطه بالنسبه للمرض هذه كيكون عندنا صعوبه ديجا في التقبل ديالو وكيكون عندنا حتى صعوبه من بعد باش لا الاسره ولا الطفل انهم يعاونونا في العلاج. دونك كنبداو اول خطوه اللي كتكون هي اهم خطوه هي اننا كنشرحوا لهم شنو هو هذا الاضطراب شنو هو الاسباب ديالو شنو هما التاثيرات ديالو الا ما تعالجش شنو الحاجات اللي ريسك اون بو انكورور ولا تعالج شنو هما النسبه ديال العلاج ديالو شحال الوقت نقدروا اننا نكون عندنا واحد النتائج. ثاني حاجه كيف ما قلت لك في هذه التوعيه اللي كنديروا بالنسبه للاسره هي كنحاولوا دائما اننا نصحوا صوره ديال الطفل قدام الاسره ديالو يعني اننا كنحاولوا دائما نفكروهم بهذوك الاوقات الزوينه اللي كندوزوها كاسره وما تيبقاوش كيشوفوا فقط على هذيك اللي تيشوفوا فقط الاتيكات اللي كيبقاو كيديروها عليه ديال انه راه طفل اللي كنقولوا حنا بالعربيه طفل باسل ولا طفل حركي ولا كيدير صداع ولا غيرها. دونك حنا نحاولوا بحال انا اون ريستور هذيك ليماج كنصحوا هذيك ليماج وكنرجعوا العلاقه اللي كتكون سويه بين الطفل وبين الاسره ديالو وكنرجعوا حتى هو الثقه ديالو في نفسه باش انه يقدر ديك الساعه يتبعنا في هذا في العلاج. كنعاودوا كنفكروا الوالدين انه ماشي كلهم تصرفات ديال الطفل اللي عنده تداعش خصنا اننا نديروا عليهم ملاحظات علاش انه كاين شي تصرفات اللي اي طفل كيف ما كان السن ديالو كيف ما كانت الحاله ديالو راه كيكون عنده واحد الحركيه شي مرات اللي كتكون كثيره ولا كيكون عنده مشكل في التصرفات. دونك ماشي كل مره انا غادي نوقفوا عليهم فقط الحاجات اللي كيشكلوا عليه خطر ولا علاش خطر على الناس اللي يحداو ولا كيأثروا عليه بواحد الطريقه اللي كتكون كبيره.
وعاود نقطة أخرى اللي هذا اللي بغيت هذا نزيدها، أنه كيف ما قلت لكم قبل ما كندوزو أننا كنفكروا في فكرة العلاج، حتى أننا كنحددوا بالضبط شنو هما الخاصيات ديال الحالة ديال الطفل. يعني ماشي فقط التداعش كنهضروا عليه كتشخيص كاضطراب، ولكن خصنا نحددوا الدرجة ديالو هي الاولى. شنو هما الحاجات اللي كيكونوا مشاركين ليه، شنو هو التاثير اللي كاين عند الاسره وعند هذا المدرسه. عاد على قبل هذا فاش شنو هو الحاجات اللي مشاركين ليه، كما قلت لك بحال مشكل ديال الاكتئاب ولا مشكل ديال القلق، ولا كان عندها مشكل ديال تروبل سبيسيفيك دابرونتيساج ديسلكسيا وغيرها. دونك فاش كيكون عندنا هاد المعلومات كاملين، عاد باش كنقدروا اننا نحدوا شنو هو العلاج اللي نقدروا اننا الخطه العلاجيه اللي نقدروا نقترحوها بالنسبه للطفل. دونك بالنسبه للحاجات اللي كنقدروا اننا نخدموا عليهم، اول حاجه كاين واحد الخطوه اللي مهمه بزاف، هي اللي كنقول لها الترويض، يعني على حسب بيان سور الاحتياجات ديال الطفل. الترويض الحسي الحركي، الترويض ديال النطق، الترويض ديال الكتابه ولا القرايه، الترويض الذهني. ولكن كيف ما قال لك هادو حاجات اللي كنحددوهم على حساب الحاجيات ديال الطفل. كاين عاوتاني نقطه اخرى هي لا ثيرابي، العلاج النفسي. بالنسبه لهذا العلاج النفسي كيعول على حساب كيف ما قلت لك الحاجه ديال كل طفل، واش نحتاجوا ليه علاج فردي ولا غنحتاجوا ليه علاج اسري. بالنسبه للعلاج ديال الطفل، واش غيكون يشوف المعالج بوحدو ولا غيدير اون ثيرابي اون جروب. النقاط المهمه اللي بغيتكم تتبعوها معايا بالنسبه لهذا العلاج اللي كنقول العلاج السلوكي الحركي اللي داخل في المشكل ديال التداعش، هما كاينين دي تكنيك اللي واخا كنديروهم مع المعالج، ولكن كنقدروا اننا نديروهم في الدار، وكتكون تيساعدوا بزاف الطفل وكيساعدوا الاسره، واللي حتى كنستعملوهم من بعد في هذوك لي زاميناجمون اللي كنديروا مع الطفل، لا في وسط الدار ولا في المدرسه. فاش كنهضروا على العلاج السلوكي، كاينين شي حاجات اللي ديسپونيبل سور انترنت اللي نقدر نقولهم لكم بعجاله، تقدروا انكم تعرفوا عليهم، ومن بعد ديك الساعه تخدموا عليهم مع الطفل ديالكم. دونك فاش بعد العلاج السلوكي، اول حاجه انا كنعلموا الطفل ديالنا الاسترخاء، كيفاش انه يدير واحد التمارين ديال الاسترخاء، اما مره في النهار ولا جوج المرات في النهار. هذه حاجه اللي كتعاونوا هذا بزاف. كاينه واحد الحاجه اخرى كنسموها حنا ليكونومي دي جوتون. ليكونومي دي جوتون شنو هي؟ هو ان الوليد كيتعلم شنو واحد المبدا ديال لا ريكومبونس، يعني انه وقت ما دار واحد التصرفات اللي كيكونوا صحاح تياخذ عليهم دي بوين، وهذوك لي بوين كيستعملوهم من بعد في انه مثلا ياخذ عليهم اون ريكومبونس. كيف ما كانت ريكومبونس تقدر تكون وقت مع العائله، ولا انه تفرج في شي حاجه، ولا شوكولا، ولا ماشي ديما شي حاجه طونجيبل، حاجه اللي ماديه، ميم شي حاجه اللي كتكون هذا معنويه. كاينه واحد الحاجه اخرى تكنيك اللي كنديروها كما قلت لكم قبيله، انه بالنسبه للطفل اللي عنده المشكل ديال الفرط الحركيه، انه كيكون مشتت وخصو يلعب بزاف اللعاب ولا بزاف لي زاكتيفيتي اون ميم طون. هذه حاجه اللي كتكون هذا اللي كتكون كتخرقوا. دونك اللي كنديروا بحال كنديروا واحد غنجمعوا في واحد لو باكي لي جو ديالو، ولا حتى لي جو فيرتوال، يعني حتى دي كارت اللي كنحطوا فيهم شنو هما لي زاكتيفيتي اللي يقدر يدير. وبالنسبه لهذوك لي زاكتيفيتي ديال عطاو حنايا ما يمشيش ليهم حتى كيكمل، ما كياخذهمش الا بعد الا خدا الاذن ديال لي بارون ديالو، وما كيمشيش لهم حتى كيكمل لي زوطخ زاكتيفيتي اللي كاينين هذا عنده. كاين سكون ابل عاود لو هولدين. هذه الطريقه اللي كنستعملوها عند الاطفال فاش كتكون لاجيتاسيون اللي كتكون كثيره، ولا كيكون مثلا الوليد مقلق بزاف، هي انا اون لو كونتيان باردون كنشدوه عندنا. فاش كنشدوه راه ماشي باش كنضروه ولا باش كنخلعوه، فقط باش كنعلموه انه يتهدن، وكنعلموه واحد الحاجه كتسمى لا ليبراسيون ايموسيونيل، يعني انه يهضر ويقول لنا، يعبر بكلمات على الحاجات اللي انهم مقلقينه. نقطه اخيره كما قلت لك سكون ابل لو تايم اوت. لو تايم اوت هو انه الوليد فاش كيدير واحد التصرف اللي ما مقبولش عندنا، كنطلب منه انه يبقى واحد الوقيته بوحدو حتى يفكر في داكشي اللي دار. هذا لو تايم اوت باردون ماشي بزاف ديال لي زادابت ديالها، لان بزاف الناس كيدخلوها في هذا في العقاب. غير المهم فقط اننا نشرحوا للطفل بلا راه المشكل ماشي هو، يعني ماشي بانه راه نتايا خايب ولا باسل ولا غيره، فقط كنهضروا معاه ديريكتومون كنقول ليه بلا السلوك ديالو راه ما كانش مقبول، وشنو هو الحاجات اللي ما قبولاش في هذاك السلوك، وكنعطيه واحد الاختيارات اللي يقدر دي زالتيرناتيف بالنسبه لهذا لو كومبورتمون ديالو. الوغ بقات عاوتاني فاش كنهضروا على الثيرابي كوغنيتيف، يعني شنو هو الحاجات الذهنيه اللي كيعاونوا الطفل ديالنا. كاين جوج الحاجات اللي ساهلين، هو تنقولوا التحكم الذاتي، والنقطه الثانيه اللي كاينه هي حل المشاكل. التحكم الذاتي هي اللي كتكون عندنا حنا الكبار. شنو معنيتها؟
بحال دابا حنايا الكبار باش نفيقوا الصباح ولا باش اننا نخدموا ولا اننا نوجدوا الماكله ديالنا، هذه شي حاجات اللي انا ما محتاجين شي واحد يقولهم لينا صافي، ولا عندنا واحد التحكم ذاتي. فاش كنحتاجوا شي حاجات اننا نديروها كندوزو لها مباشره. هذا الكونترول اللي قلنا انستركسيونيل كنعلموه حنا الاطفال ديالنا ولا كنعززوه عندهم. شنو هي كنعززوه عندهم؟ يعني انه تو سامبلومون الوليدات كيوليو وقت ما كنشوفوهم انهم شي حاجه اللي خدمناها معاهم قبل وتيوليو كيديروها هما بوحدهم بلا ما نطلبوها منهم، كندير لهم التعزيز هذا ديالها. لا ريزوليوشن دو بروبليم هذه تكنيك اللي كتسهل بزاف الحاجات علينا حنايا كاباء وعلى الطفل، كتسهل لنا بزاف الحاجات. ريزوليوشن دو بروبليم حل المشاكل، ماشي ان الطفل قدامه مشكله ولكن قدامه واحد لا سيتوياسيون موقف كيف ما كانت وخصو انه يتدخل باش انه ياخذ فيه واحد القرار. اكزومبل بسيط، هو مثلا لا شومبر ديالو مرونه، واش يجلس في لا شومبر ديالو واخا مرونه، واش يمشي يجلس في الصالون، واش يجمع لا شومبر ديالو، واش يطلب من ماماه انها تجمعها ليه. دونك حنا سكون في انه كنطلبوا من الطفل ديالنا انه بالنسبه لهاد لا سيتوياسيون شنو هو الحلول اللي عنده، بالنسبه للحلول اللي عنده شنو هو الحل الانجع واللي انه فعلا غيكون رابح منه اكثر. وكنطلب منه انه ديك الساعه ينفذ هذاك فوالا الحل اللي هو بان ليه بلا راه هو صحيح. ومن بعد ديك الساعه كنشوفوا ليفيكاسيتي ديال ليفيكاسيتي ديال هذاك الحل اللي هو اختارو. هادشي غروسو مودو كيف ما قلت لكم بور لي تكنيك اللي كان هذا اللي كنستعملو. غندوز الادويه ومن بعد مباشره باش ما نضيعوش اكثر الوقت باش ندوزو مباشره بالنسبه كما قلت لكم الحاجات اللي نقدروا الوالدين يديروا مع الطفل ديالهم. الادويه دي نقطه علاش بغيت نهضر عليها لانه بزاف ديال الاباء والامهات يكون عندهم واحد التخوف بزاف من الادويه. الادويه كتستعملوا فاش كيكون عندنا دي زانديكاسيون اللي باينين، لي زانديكاسيون ديالهم الا كانت عندنا واحد الحاله صعيبه بزاف ديال الطفل ولكن واحد التاثير بزاف على قرايته ولا علاقته مع هذا الاسره متاثره بزاف، ولا كان واحد طفل متاخر بزاف في الدراسه ما نحرموش من الدواء. علاش؟ لان الدواء بالعكس هو اللي غيحل بزاف ديال المشاكل. كاي دواء كاين فيه كما قلت لك دواعي الاستعمال، كاين موانع الاستعمال، كاين المضاعفات الجانبيه. فاش كنتبعوا مع الطبيب راه هو هادشي كيكون ضابط شغله وكيعرف امتى غيستعمل هذاك الدواء عند الطفل ديالو. ولا كان عند حتى عند الاب ولا الام شي تساؤلات فالطبيب قدامه باش انه يقدر يفسر لهم هادشي اكثر. دونك جو بونس ديريكتومون باش كومسا نخلي الاسئله كاملين نجاوبهم دقه واحده في الاخر ديريكتومون شنو هما لي كونسيل، لانه تعاود بزاف هذا السؤال شنو هما الحاجات اللي نقدروا نديروهم باش نعاونوا الطفل ديالنا باش ديجا على الحركيه وعلى المشكل ديال الانتباه. شنو نقدروا نديروا باش نعاونوا الوليد على فرط الحركيه؟ اول حاجه كما نقدر نقول لكم استعمال الزمن، ديما هذيك الحاجه اللي كتبسط لنا الامور بزاف مع الطفل ديالنا. فاش كنديروا استعمال الزمن كنديروا فيه الانشطه اللي عنده في النهار خاصه في الاخر ديال النهار، لان يمكن في وسط النهار كيكون الوليد تابعوا الحاجات ديال المدرسه. دونك في هذيك الحاجات اللي تنكتبوا مع لي زاكتيفيتي اللي بغى يدير من اللعب من القرايه من انه ليجين دو في انه اللي يغسل وغيرهم داكشي كله كنكتبوه ليه باش يكون واضح ليه بالنسبه لومبلوا دو طون ديالو اشنو غادي يدير فيه. ما نساوش في هذه الفتره هذه انه حتى حنا كنلعب واحد الدور. دابا كلنا جالسين في الدار عندنا واحد الدور اننا عندنا واحد الدور اننا كل لو ليو ديالنا دو في يكون كالم بالنسبه للطفل، كنعاونو باش انه يكون كالم. دونك ديجا انه كما قال لك كنقصوا الحاجات لانهم يزيدوا من لاجيتاسيون ليكسيتاسيون ديال الوليد ديالنا. هذه حاجه. ثاني حاجه حنا كنعطيو لو موديل. شنو هي كنعطيو لو موديل؟ كيفاش مثلا الطفل كان كيغوت وحنا كيغوت وحنا نبداو كنغوتو وغادي نتسناو منه انه يكون كالم. نو حنا ديجا الاولين كنعطيو لو موديل اننا كنستعملوا معاه بطريقه يمكن تكون افيرمي، الا كان غلط كنهضروا معاه بطريقه افيرمي ولكن في نفس الوقت كنبقاو كالم. عاود الحاجه المهمه خصنا نعرفوا بلا وليدات محتاجين انهم يفرغوا الطاقه ديالهم. دونك كنعطيو لهم واحد الفرصه انهم يديروا دي زاكتيفيتي فيزيك في وسط النهار في واحد الوقيتات معينه، وهذوك لي زاكتيفيتي الدور ديالهم انهم كيديروا لو فيد ديال هذيك الانرجي اللي كاينه اللي زايده عندهم. نقطه اخرى اللي بغيت نقولها لكم ما تردوا لها البال هي ديال لا تيلي. بالنسبه لا تيلي انها تستعمل في واحد الوقت معين ماشي بواحد الوقت طويل، لان هي براسها مع دوك الاخبار اللي كنشوفوهم في لا تيلي طول الوقت كتزيد لاجيتاسيون ديال الوليد ديالنا وكتاثر على النعاس ديالو وكتزيد كيف ما قلت لكم من المشكل ديال الفرط الحركيه. نقطه اخيره اللي غادي نقولها لكم بالنسبه للمشكل ديال الحركيه هو بالنسبه للوليدات ما نساوش انهم اللي خصنا نعطوهم من غير هذوك الانشطه اللي كما قلت كيديروا خصنا نعطوهم واحد المهام اللي كيكون بسيطه اللي كيتشغلوا فيها في الدار. بحالاش؟ بحال انه يعاونكم في الكوزينه، بحال انه يجمع الطبله هذا معكم، انه يعتني بخوتو، انه يدير الجارديناج ولا يسقي هذا الغرس اللي عندكم في الدار وغيرهم. هذه حاجه اللي كتعزز الثقه ديالو في هذا في نفسه.
و تاني حاجه كتحسن من العلاقات مع الابوين هذا ديالو. والنقطه اللي غنقولها لكم اخيره كما قلت في الحركيه بالنسبه لاستعمال الزمن، لا ننساوش واحد الحاجه، راه واحد الوقيتات الوليد غيكون بوحدو، واحد الوقيتات راه غادي يكون مع الاسره ديالو. دونك حاولوا ما اكثر انه استعمال الزمن يكون بالنسبه للوقيتات اللي غيكون فيهم الفراغ غادي يكونوا يتلاقاو مع ديالكم، باش هكذا تقدروا انكم حتى نتوما في هذاك الوقت ديال الفراغ ديالو انكم تقدروا تلعبوا معاه. هذه حاجه. الوغ غتبقى النقطه ديال القرايه. بالنسبه للقرايه اشنو نقدروا نديروا باش نعاونوا الطفل ديالنا؟ كما قلت لكم في هذه الفتره واخا كما قلت لك الوليد جالس في الدار، اننا نحاولوا ما اكثر اننا نحترموا نتبعوا معاه بالنسبه لومبلوا دو طون اللي كان كيدير في المدرسه. يعني انه بالنسبه للقرايه في هذه الفتره نتبعوها تكون فتره صباحيه وتكون فتره ديال في وسط النهار. ما نساوش اننا نستعملوا لي بوز على حساب الحاجيات ديال الطفل، يعني انه يخدم واحد المده ديال 20 دقيقه ويستريح 5 دقائق وعاود ياخذ عاوتاني واحد المده ديال 20 دقيقه. المهم باش انه الوليد يقدر يركز في الدار ما تنساوش النقطه ديال التنظيم ديالاش تنظيم الوقت مع التنظيم ديال المكان ديال العمل. يعني فاش يبغي يخدم في ان بيرو ولا غيرها خص يكون انه فيه مقاد ما فيهش بلا ديستراكتور، ما كاينش حاجات فيه اللي غادي هذا يلهى. كيف ما كاين انه بالنسبه كما قلت لكم للومبلو حتى هو يكون واضح امتى عنده شنو هما الوقيتات اللي عنده في القرايه، وديما كنوجدوه بلا راه بعد 10 دقائق راه غتنبداو الحصه ديالك ديال هذا ديال القرايه ديالو. عاود ممكن نعطيكم دي زاستوس بالنسبه لهذا القرايه. نحاولوا انه طفل نشوفوا معاه ديما انه قبل ما نعطيوه لا كونسين ولا الحاجه اللي غادي يدير نردوا البال واش انه كيسمع لينا، واش انه متبع معنا وكنجذبوا الانتباه هذا ديالو. الا كانت لا كونسين طويله نحاولوا انها نقسموها ليه الاجزاء باش كومسا انه يقدر يديرها. فاش نقولوا ليه لا كونسين شنو هي الحاجه اللي خصها انه يديرها نعاودوا معاه ديك الساعه نطلبوا منه انه يعاود يقول لنا شنو فهم باش نتاكدوا من الفهم ديالو ديال لا كونسين قبل ما انه يدوز ديك الساعه انه هذا يقوم بها. نحاولوا بالنسبه للطفل انه نعطيوه واحد الوقيته اللي هو يصايب فيها ليكزيرسيس بوحدو. علاش؟ باش يتعلم يعول على راسو ما يبقاش ديما معول علينا، وفاش يكمل ليكزيرسيس عاد ديك الساعه حنايا نصحوا معاه. نقطه اخرى انا واحد السؤال ضف لنا كثيرا وشوي خاصو الشرح خاص باش يفهم. اوكي. حاجه اخرى بالنسبه للوليد باش اننا نعاونو خصنا نعولو على انه يستعمل القرايه يستعمل بزاف ديال لي كانو باش انه يتعلم. يعني باش يقرا نقدروا نستعملوا الصوت، ان الحاجه يبقى اللي كيقرا يبقى يسمعها هكا بالصوت كتعاونوا. بشوف انا الحاجه كما قلت يكون عنده واحد الروبير، مثلا كنستعملوا الالوان ولا غيرهم في هذاك لو تكست باش انه يعقل عليه، ولا كنديروا دي الشيما باش انه يعقل عليه. كاين عاوتاني الحاجه ديال لي موفمون دي كلها كنديروها ديال انه يكون ستيلو في يديه ولا غيره باش كيقدر انه يبقى مركز. كاين عاوتاني حاجه اخرى فاش كنبداو مع الوليد واحد الحصه كنطلبوا منه انه نقولوا ليه شنو هو الهدف من هذه الحصه في الاول، ونقولوا ليه بلي راه فاش غتسالى الحصه راه غادي يعاود يقول لنا يدير لنا بحال شكل اون سانتيز ويقول لنا الحصه شنو هذا شنو فهم منها. ما نساوش ديما وليداتنا نشجعوهم، ديما نحاولوا اننا نهنئوهم على لي فور اللي داروا قبل ما نهنئوهم على النتيجه، نهنئوهم على لي فور. ما نساوش اننا نحترموا الامكانيات ديالهم والقدرات ديالهم. سي بيان دو لي بوسي، سي بيان اننا نحاولوا انهم يعطيونا اكثر، ولكن ما نساوش انهم كاينين شي فترات اللي كتكون عندهم واحد الصعوبات باش انهم شي حاجات ياخذوهم. دونك نحاولوا اننا نفهموا شنو هما الحاجيات هذا ديالهم. ما نساوش انه بالنسبه للخدمه ديال الوليدات اللي عندهم مشكل ديال تي دي اش كتكون صعيبه شويه وكتحتاج منا واحد الجهد. هادشي علاش مهم اننا نقسموا شويه الوقت بين الابوين بجوج انهم يتعاونوا مع بعضياتهم في هذه القضيه، وحتى هما انهم يكون عندهم واحد الوقت ديال الراحه باش يرتاحوا باش يبقى لهم الجهد بالنسبه للوليدات. الوغ دابا جو بونس نرجع لي كيسيون. غنبدا بلا dernière question comme ça غادي نطلع c'est plus facile pour moi. Voilà, une question de Najib. Est-ce qu'on peut parler d'une dyslexie d'un enfant de 6 ans? Il est en grande section. Merci docteur. بالنسبة la dyslexie. Alors la dyslexie
لو دياغنوستيك ديالها لي ديسلكسي الناس اللي ما كيعرفوهاش هو العسر ديال هذا القراءه. لو دياغنوستيك نورمالمون كيدار في السن ديال 8 سنوات، لانه يلاه الوليد تقريبا كما قلت واخا كاين عندنا الفتره ديال الروض وغيرها، كيدخل الابتدائي في سن 6 سنوات باش كيكون هذا كيقرا. تقريبا كنحتاج واحد المده ديال على الاقل عام عامين، لان بالنسبه لهذاك لو بينون كنعاودوه واحد العامين متتاليه، تقريبا نقول 8 سنوات باش كنكونوا سيغ من لو دياغنوستيك ديال لا ديسلكسيا. هذا الجواب بالنسبه لنجيب. سواء جواب اخر محمد ياسير، عافاك ما جاوبتينيش. عند وليد كان متبع معاك وهو مريض بالصرع، ما كيبغيش ينعس. الوغ اللي فهمت هذا كاين مشكل ديال النوم بالنسبه للوليدات اللي عندهم مشكل ديال الصرع. كاين جوج الحاجات، الصرع براسو كمرض، يعني التاثير ديالو على الاسره اللي كيوليو خايفين. هذيك الحاله ديال الصرع كتفكرهم شويه الله يحفظ بحال كما قلتي اون كريز دو مور، واللي كتخليهم كيردوا البال بزاف مع الطفل ديالو. هذه حاجه اللي كتاثر حتى هي على النعاس ديال الطفل. والدواء حتى هو بالنسبه لي زونتي ايبيليبتيك كما قلت قبيله راه كيدير واحد الحاله ديال ليبر اكتيفيتي اللي كتخليهم انهم تيكون عندهم مشكل في النعاس. دونك باش نقدر انني نعاونك، اللي غنقدر نقول لك ديجا لي جين دو في، يعني اننا كنصحوا ليه البلاصه ديال النعاس تكون هادئه، اننا كنوجدوا في الليل انه ما يكونش ليكسبوزيسيون او زيكرون، يعني انه واحد على الاقل واحد ساعه ونص في الليل ما يكونوش هذا لي زيكرون. نحاولوا نديروا الاكتيفيتي شي حاجه اكتيفيتي فيزيك في هذا في وسط النهار. في الليل العشاء ديالو يكون هذا خفيف بزاف. البلاصه فين غينعس حاولوا انه ينعس بوحدو، ما يكونش فيها هذا الضوء. شي مرات الا هذا الشيء ما كيكونش كافي كنقدروا اننا نستعملوا بعض الادويه اللي كيعاونوا انه يحسنوا ليه النعاس ديالو بشويه بشويه. Mon fils est timide en dehors de la maison et très agité à la maison. سؤال ديال مدام داودي مريم. Mon fils est timide en dehors de la maison et très agité à la maison. Alors هاد القضيه اللي قلتي يا مدام مريم، قلنا قبيله العقل كيفاش كنهضروا على تي دي اش كيكون عندنا كما قال لك على الاقل هذيك لاجيتاسيون كتكون عندنا في واحد جوج ديال لي دومين، اما في الدار المدرسه كما ولا قلنا مع الاصدقاء. الا كانت هذيك لاجيتاسيون كتكون في الدار مثلا مع هذا الاصدقاء، دونك نقدروا نشوفوا ديك الساعه نفكروا في هذيك ليبوتيز واش يساجي دو تي دي اش. الا كانت شي مرات راه افيكتيفمون كتكون لاسوسياسيون انه يقدروا يجمعوا جوج المشاكل. المشكل ديال كيف ما قلتي ديال مثلا التيميديتي، حنا كنقول حنا شويه الرهاب الاجتماعي عند الطفل، ويكون عنده في نفس الوقت تي دي اش. وعاود نقطه اخرى اللي خصنا نعرفوا انه قلنا قبيله بالنسبه للاطفال اللي عندهم مشكل ديال تي دي اش، نظرا لانه ديما كنلصقوا هذيك ليتيكات بلي راه فيهم صداع وغيرهم، وهذا لا من طرف الاسره ولا من طرف المدرسه. دونك بذلك هذه حاجه اللي كتاديهم انه تقدر تجيبهم حاله الاكتئاب، وحاله الاكتئاب كتخليهم كيكونوا منعزلين وما كتكونش عندهم ثقه في النفس. وهذيك عدم الثقه في النفس حنا كنفسروا على ان الطفل كيكون كيحشم بزايد. مازال الوقت نجاوب على بعض الاسئله. اوكي مدام لا مسيو باردون حمو اي تحدو. السلام عليكم استاذه، الله يجازيك بخير. ام خديجه كتقول انا بنتها توحديه، كانت في الاول كيخرجها باها عادي ولكن مؤخرا ما كتبغيش تخرج معاه الا ما خرجت انا وشكرا. جو بونس اللي فهمت انه الاب تتفضل انها تخرج مع الام ديالها على الاب ديالو. شوف لا بحال بالنسبه للطفل التوحدي فاش كيكون واحد التصرف معين، واحد السلوك معين، كنقلبوا كنديروا سكون ابل حنا لاناليز ديالو. يعني بالنسبه للخروج مع الاب ديالو، واش مشكل مع الاب، واش مشكل انه يعني الوقت اللي كيخرجها، واش كاين مشكل في لو تراجي اللي كيديها ليه، واش انه معاك انت كاين واحد لو رونفورسمون كدير واحد التعزيز لانه تخرج معاك بواحد الطريقه معينه. دونك فريمون هذه كنديروا توت اون فيش داناليز باش كنحددوا بالضبط علاش كاين هذا الاختلاف ديال التصرفات بينك وبين هذا بين الاب ديالها. يقدر انا نفهم انكم باش هذه الطريقه باش انكم كتقسموا بيناتكم هاد لاطاش ان البنيه تخرج، ولكن بصراحه ما نقدرش نجاوبك هكذا الا ما كما قلت لك ما درناش واحد لا فيش داناليز بالنسبه لهاد القضيه كما قلت لك باش كنفهموا اكثر علاش كاين مشكل مع الاب ديالها وماشي معاك نتيا. اوكي فوالا. ابن اخي بالنسبه لبشرى، ابن اخي عنده سنه يحرك راسه بطريقه غير اراديه، اهتزاز، ويحب رؤيه الضوء كثيرا. واخ
هاد القضيه اللي كتقولي لي دابا لاله بشرى، هادو سكون ابل حنا لي ستيمولاسيون سونسوريال عند وليدات، يعني انهم كيقلبوا انهم يستيموليو الحواس ديالهم. هاد ستيمولاسيون بالراس راه كتبقى ستيمولاسيون كنقولوا حركيه، وديال الضوء انها هذا يعني بالنظر. دونك شوف، مع مرة ما كانت تخلعوا ولا كانت حاجه وحده، يعني حنا كنجمعوا واحد المجموعه ديال العلامات هما اللي كيخليونا كنفكروا بلي راه لو بيبي ولا غيره عنده مشكل. دونك الا كنتي كتلاحظي عليه حاجات اخرين كتبوهم لي دابا في الكومونتير باش ديك الساعه نقدر يكون عندي فكره اكثر. لي ستيمولاسيون سونسوريال عاديين عندنا كاملين، حتى حنا نيت عندنا الكبار، ولكن كما قلت لك اللي كيبقى فيها مشكل هي واش كتار وشنو هما العلامات اللي كاينين معاهم، عاد نقدروا ندخلوهم في واش عاديين ولا نقدر نقول لك واش اضطراب. الوغ سؤال من صفا: دكتور ايمن، عندي سؤال محيرني بالنسبه للديفلوب من ناحيه اللغه والحس الحركي. واش الطفل 4 سنوات يمكن له يتطور ويكمل حياته عادي، ولا غيبقى ديما متاخر وغتكون نتيجه مع الترويض؟ نكون معك واضحه. الغوتار دو ديفلوبمون هذا هو السؤال ديالك، فهمت؟ كتبتي غوتار جلوبال دو ديفلوبمون. بالنسبه للغوتار جلوبال دو ديفلوبمون شنو هو تيكون تاخر في الوليد، النمو كنقولوا حنا في النمو الذهني عند الوليد، اما في الهضره ولا في الحركه ولا غيرها. الهدف بالضبط ديال الترويض شنو هو انه يغطخب، يعني انه كيعوض هذاك التعطيل اللي كاين. ما حدو كيدار بكري، ما حدو كيدار بطريقه انتونس، يعني انتونسيف كيدار بطريقه اللي كتكون ريغوليير وكيدار كامل، ما حد كتكون نتيجه لا. دونك بالعكس انا اللي ننصحك بانه فعلا ترويض الحس الحركي والترويض ديال النطق انهم يكونوا دو فاسون انتونسيف مع الوليد، يكون فراود. هادو حاجات كلهم اللي كيعاونوا باش افيكتيفمون يكون واحد التحسن من بعد. الا ما درتيش هادشي وكبر الوليد كيكون عنده صعوبات في واخا نبغيو نديروا ليه الترويض في واحد السن ديال 8 سنين ولا 9 سنين، ما كيكونش نفس النتيجه على الا درناه ليه هو صغير. سؤال من مدام نجاة: Mon fils de 9 ans en CE3 sous suivi d'orthophonie, de psychomotricité et de pédopsychiatre. Il n'arrive pas à écrire, à lire, mais il répond oralement. Il ne sait pas compter une dyscalculie, l'arabe, rien. Ni lire ni écrire. Hyperactif, qu'est-ce que vous me conseillez surtout pour son école؟ واخا اللي فهمت لاله بلنا كما قال لك واحد النقطه اللي مزيان اللي قلتيها لي دابا، كيكون مع الاسف واحد لاسوسياسيون. دابا فاش كنهضروا على المشكل ديال فرط الحركيه على التداعش، بزاف المرات كيكون اسوسي لمشاكل اخرين، يعني اسوسي بحال دابا اللي قلتي انت دابا ديسليكسي وديسكالكولي اللي هما المشاكل الخاصه في لي زابرونتيساج في التعلم. دونك اللي نقدر نقولها لك لاله بالنسبه للعلاج ديالهم راه كيكون على واحد المده طويله، تيحتاج الترويض على الاقل 2 المرات في السيمانه، مع كيف ما قلت لك لي زاميناجمون. حنا اللي هادشي اللي كنت قلت لكم قبيله شرحت لكم في الاخر، هادوك لي زاميناجمون اللي كيداروا في الدار راه نفسهم تقريبا هو اللي كيداروا في المدرسه. غير في المدرسه كيف ما قلت لك يمكن كنختاروا كنقولوا انهم ميمكنش يعطوا الوقت كامل للطفل، وكنعاودوا انهم كنبسطوهم ليهم شويه، ولكن كيبقاو لي ميم زاميناجمون. العلاج اللي كاين هو الترويض، هو لي زاميناجمون اللي كيداروا في الدار وفي المدرسه، هو احترام قدرات الطفل، هو اننا نبقاو نشجعوه نبقاو ايجابيين مع واخا كاينين عنده هذوك الصعوبات. وكيف ما قلت لك الا شفنا انه ما كاينش واحد الاستجابه كبيره، كاين ادويه كيف ما قلت لك اللي كدار باش انها كتشجع كتساعدو في التركيز وكتحسن من الحاله ديالو. Alors, سؤال من سارة: Comment gérer un enfant hyperactif qui crie, pleure pour tout et n'importe quoi jusqu'à ce que les parents cèdent? Ils cèdent pas automatiquement, mais vraiment ils sont épuisés. شوف لاله ساره، بالنسبه لهاد النقطه هذه غادي نقول لك انه بالنسبه للوليدات اللي كيكون عندهم فرط الحركيه وتشتت الانتباه تداعش دو فاسون جينيرال، تيكون عندهم هاد القضيه ديال لا فراجيليتي ايموسيونيل، كيكون عندهم صعوبه في التحكم حتى في المشاعر ديالهم. نقدر نقول لك انه في هذيك الوقيته هي لا تكنيك اللي هضرت عليها قبيله ديال الولدين، كنعلموا الوليد سكون ابل لا ليبراسيون ايموسيونيل، انه يهضر على المشاعر ديالو، يعبر على المشاعر ديالو، ما يبقاش انه يدوز الوقت ديالو فاش كيكون انه مقلق يكون في الغوات ولا تكون بلاجيتاسيون. دونك كنعلموا في هذاك الوقت اننا راه معاه كنسمعوا ليه، كنعنقوا راه معاه راه كنسمعوا ليه، وكنعلموا انه سيكسبريم انه كيقول شنو اللي هذا اللي مديرونجي. وهذه طريقه كيف ما قلت لك كتعاون انه هذيك لاجيتاسيون ديالو تنقص. ثاني نقطه اللي بغيت نقولها لك مدام ساره فنان، قلتي لي على هذه القضيه il cède pas automatiquement. شوف فاش كنديروا دي ريغل ودي شوز اللي
ما مقبولينش عند الطفل، ما كنعاودوش نتنازلوا عليهم. علاش ما كنعاودوش نتنازلوا عليهم؟ حيت اللي غادي نلاحظوا انه ما حدنا كنديروا تنازلات واخا غير مره الوليد كيعرف بلا راه عنده واحد لو بوفوار، عنده واحد القدره انه يمانيبيولي الكبار، وشنو اللي كيولي كيوقع انه تيبقى غادي وكيزيد في القياس. الا عرفت ان الوالديه غيسمعوا لي وغيديروا لي اللي بغيت على قبال انا بقيت كنبكي ليهم ولا كنغوت ليهم، دونك ونجحات لي هذه القضيه مره على 10، جو في كونتينيو غنبقى نديرها كل مره، نحاول نديرها كل مره، ويمكن راه المره ال11 راه غادي هذا تنجح لي وغيبقى كتعاود. دونك كنكونوا فيرم، واخا كيبكي كنعاونو انه يتهدد، كنسمعوا ليه، ولكن بالنسبه لداكشي اللي كيطلبوا وما مقبولش سي نو اون لا شونج با. جو بونس دونك جاوبت على هاد لي كيسيون كاملين. الوغ فريمون سؤال اخر من عند محمد كامي. دونك فوالا الدكتوره ابني توحدي عمره 8 سنوات، كيف اوظف اللغه في حياته اليوميه؟ كيف توظف اللغه سيدي؟ بقات عاوتاني واحد الحاجه بالنسبه ل 8 سنوات، واش عنده اون اكسبرسيون فوكال ولا لا؟ واش كيخرج الفوكاليز يعني كيقول شي اصوات ولا ما كيقولهمش؟ واش كيفهم الكلمات ولا لا؟ واش كيستعمل كلمات؟ فاش واصله بالضبط في هذا في التواصل هذا ديالو؟ بالنسبه للتواصل نفس الحاجه، واش النون فيربال يعني غير اللغوي واش عنده ولا ما عندوش؟ واش اللغوي فين واصل؟ باش نقدر نعطيك اجوبه اللي ينفعوك. لانك بصفه عامه فاش تقول لي غير كيف اوظف اللغه في حياتي وانا ما عارفه شنو هما الامكانيات ديال الطفل ديالك، ما نقدرش نقول لك شي حاجه، غنقول لك حاجه اللي جينيرال اللي يمكن ما غتعاونكش بالنسبه للطفل ديالك. اوكي مريم، كيفية التعامل مع التبول اللا إرادي لطفل عنده 6 سنوات في الليل؟ وشكرا. هذه يمكن إن شاء الله نقدر ندير لكم في لايف مرة أخرى، لأن بالنسبة للتبول اللا إرادي هذيك راه تاخد حلقة كاملة بالنسبة شنو هما الحاجات اللي كنديرو باش كنعاونوا الطفل، وشنو هما الخطوات اللي كنديرو باش كنحيدوهم ليه بشوية بشوية. دو فاسون جينيرال اللي غادي نقدر نقول لك حيدي نعطيك حاجات اللي سريعين بزاف، هي حيدي لاكوش من دابا كاتيجوريك، لاكوش ما كداش ديري في بلاصه القلع، ما يشربش الماء واحد ساعتين على الاقل قبل ما النعاس، هذا يفيق على الاقل مره في الليل باش يستعمل الطواليت، الصباح الا دار بيبي في الفراش هو اللي يتبنوه، هو اللي يجمعوه، ما يتعايرش بهذه القضيه، ما يتضحكش عليه بهذه القضيه. الا كان عندك الشك في انه مرض كاين حتى مشكل عضوي، من الحسن انه يدير تحليلات عاد ديك الساعه من بعدهم. الا كان هذا الشيء كينجح، هاد الخطوات اللي قلت لك مزيان، ما كانش كاين ادويه اللي حتى هما كيعاونوا. فوالا je pense voilà Daoudi Mariam. S'il vous plaît, mon fils de 8 ans, lors des visioconférences avec ses profs, il ne participe même s'il sait les réponses. Hein. Oh, excusez-moi. Voilà. Voilà, même s'il sait les réponses, et ce par manque de confiance ou timidité, s'il vous plaît, comment résoudre ce problème? شوف، الا كان المشكل ديال لا تيميديتي كيف ما قلتي باش يجاوب واحد الناس، واحد العدد كبير، كنمشيو لي شوز بيتي ا بوتي، يعني في بلاصه ما نطلبوا منه انه فاش غيكون اون جروب ديجا بعدا واش هذا المشكل كان قبل ولا جديد، ما عرفتش كومون سا سي باسي. كان مثلا انه كما قلتي لاحظتي بلا هذه القضيه راه مديرونجي، كنبداو الامور تدريجيا، يمكن نديروا ان اكزرسيس بينو في الاول، كنعطيوه لو موديل ديال انا لو بروف وكيفاش غادي دير باش انك تحدث معايا، من بعد كندوزو لايطاب اخرى اللي كيهضر هو والبروف، من بعدها هو والبروف ويلا اون اللي ولا دو بيرسون اللي هو كيرتاح لهم، كنبقاو كنطلعوا الصعوبه بشويه بشويه، وفي نفس الوقت كنعلموه واحد التمارين اللي كنعطي لهم ديال عقلي عليهم ولا لا، الاسترخاء والتحكم في التنفس ديالو، لو كونترول ريسبيراتوار، هادو باش شنو هو الدور ديالهم فاش كيحس بالخلعه انها تزاد عنده، كيطبقهم باش انها كتعاود تنقص الخلعه عنده. هاد شويه انا اللي كنقولهم لك غروسو مودو، لان هذا الشيء بالنسبه ليا لا بروغرام اللي كيتحط باش كنقدروا انني كيما قلت لك تنمشيو مع الطفل خطوه بخطوه باش كنحيدوا هذا المشكل ديال لا تيميديتي عنده. Alors, je suis Bouchra, voilà, Bouchra de Rabat. S'il vous plaît, docteur, mon enfant souffre des problèmes de sommeil. Il a 10 ans et il dit souvent ma tête n'arrête pas de penser.
اوكي. هاد القضيه لالا حيت دابا عرفتي كنهضروا دو فاسون جينيرال ماشي على تي دي اش اون فان دو كونت. هاد القضيه ديال اللي قلتي لا تيت ناريت با دو بونسي، الطريقه باش قالها لك مدام بشرى اللي كنخليني كنشوف في تي دي اش كاين هاد القضيه ديال تكون الافكار حتى هي كتكون كتداخل وكتكون كثيره، وكنطلبوا من لونفون واحد التمرين اللي حتى هو تقدري ديري مع الوليد ديالك، انه بالنسبه للافكار انه كيكتبهم اللي تنعيطهم لي زيدي بارازيت، هذوك اللي الافكار اللي كيتعاودوا انه يكتبهم في ورقه، وكنعاودوا كنشوفوهم معاه شنو اللي معقول فيهم شنو اللي ما معقولش، وكنبدلوا الافكار اللي ما معقولاش بافكار اللي كتكونوا كنسماو لي زالتيرناتيف لوجيك اللي كتكون معقوله. وهذه حاجه باش كتعاونوا باش كتنقص هذه القضيه ديال التفكير الزائد عنده. وخصكم تشوفوا هذه النقطه واش عندها علاقه بمشكل القلق ولا لا، واش عند الوليد قلق بحال كنعيطوا حنا القلق المعمم اللي كتكون عنده هذه القضيه ديال الخوف، هذا الخوف الزائد والافكار اللي كتجيهم على شي حاجه خايبين وكتاثر لهم على النوم. دونك باش نهضر لك على النوم المشكل ديال النوم والمشكل ديال الافكار هذوك غير دي سيمبتوم بحال علامات، ولكن غيكونوا داخلين في اضطراب اخر اللي خصني نكون شايفه الطابلو كامل باش نقدر نجاوبك عليه بهذا بالضبط. ولكن اللي تقدري تبداي مع الطفل ديالك انه ينوض لك هذوك العلامات، وديك الساعه لالا بغيتي تعرفي اكثر شنو هو المحتوى ديالو كيفاش انك تعاونيه فيهم. محمد، واحد كينطق كلمات وكينطق جمل وكيطلب ولكن ما كيقدرش يتواصل بالهضره ويعبر. دونك محمد، ما عرفتش السن ديال الطفل، ما عرفتش واش ديجا كان دار ليه تشخيص ولا لا، فقط قلتي لي انه راه كيقدر انه ينطق، ولكن بالنسبه لك نتايا بحال الهضره ديالو انه باقي وكيقدر يدير طلبات ولكن ما كيتواصلش. ما عرفتش فاش نقدر ندخل انا الا بحال قلت لك شي حاجات غنقولها لك بطريقه عامه. واش تهضر على مشكل ديال التوحد، واش كتهضر على مشكل ديال التاخر ديال هذا الكلام عند الوليدات، لانه حتى داك القضيه اللي قلتي ديال انه يتواصل ويعبر يعني انه يدير غيسي سكون ابل غيسي انه يعاود، هذه حاجات اللي كيتعلمها مع السن وتلاقى واحد السن معين. دونك طونك ما عارفاش السن ديال هذا ديال الطفل واش كاين غير مشكل في الهضره ولا حاجات اخرى، ما نقدرش نعطيك بالضبط شنو يقدر يكون، ولكن غتقدر تشوف مع متخصص يعني ترويض هذا النطق باش يقدر ديك الساعه ينصحك اكثر مني. Alors Sarah, la question, mais les crises qu'il fait, c'est vraiment incroyable. Les voisins appellent des fois tellement c'est violent. La majorité des fois, on est fermé même à l'école. Il a 4 ans, ok? Et quand on lui crie dessus, il fait les yeux doux, des bisous, ou il demande pardon, mais il continue à demander ce qu'il veut. خلال انا نقول لك بالنسبه لهاد لي كريز اللي كتقولي لي ديال لي كريز d'agitation. Autre chose, docteur, il dort très tard. Quoi qu'on essaye, il se réveille très tôt et depuis c'est le marathon d'une bêtise que voilà, autant que maman et je suis épuisée. Donc اللي فهمت منك مدام ساره انا الوليد effectivement كيدير واحد دي غراند كريز هذا داجيتاسيون. بالنسبه ليك ما كتعرفيش كيفاش انك تصرفي باش انك هذا الكونتوني. كنا هضرنا قبيله على هذه النقطه هذه فاش قلتها لك كيفاش هذوك لي كريز. اول حاجه اني نكون انا كيفاش كنتصرف معاهم قدام الطفل ديالي، فاش كنبيلي بلا انا مرتاحه ولي كريز ديالو ما خلعونيش وكنبقى افيرمي وكنبقى كالم، ما كنغوتش ما كتبانش عليا ما كان بلا راه متوتره. اللي كيوقع انه هذه اول حاجه، بعدا انه هو كتكالمي هو الاول، وثاني حاجه كيفهم انه بالنسبه لا كريز اللي دار انه ما عندهاش واحد التاثير عليا وما يقدرش يدير ليا بها الشونطاج، ما يدخلش معايا بالشونطاج بهذوك لي كريز اللي كيدير. وكيف ما قلت لك الاهم حاجه في هذيك الكريز ماشي السؤال هو اشنو بغيتي، السؤال هو باش كتحس واش مقلق ولا غيرها. ملي غايقولها لك وعلاش مقلق باسكو بغيتي شي حاجه كنا هضرنا فيها، واخا تبكي واخا تغوت انا متفاهمه انك مقلق عليها، ولكن ما نقدرش ان نوفرها لك دابا. الوليدات براسهم هذوك لي كريز راه كيعييهم، ماشي شي حاجه اللي بالنسبه لهم لي اغريابل اللي كيبغيو يرجعوا ليهم، ولكن طون كو حنايا كاباء وامهات كنتقبلوا اننا نجاوبوا لهم ونحققوا لهم داكشي اللي بغاو هذوك لي كريز، حاجه عادي انهم كيتعاونوا. حنا ولادنا في لا كريز كنكونوا معاهم، كنحاولوا نهدنوهم، كنسمعوا لهم، كنشجعوهم انه يقولوا بغاش هذا يحسوا، وكنحاولوا اننا نتفهموهم، ولكن هذه ماشي معنيتها ان في نفس الوقت كنعطيوهم تنازلات، لان دوك التنازلات هما اللي كيخليونا كنزيدوا لي كريز من بعد.
داكوغ. سؤال من حاشا جو بونس: طفل 8 الأشهر يتشنج عند الرغبة في النوم، وبعد المرة عصبية زائدة. التشنج سيدي في 8 شهور يلفو فواغ. اول حاجه تتحيد الشك في حاجه لي اورغانيك. دونك اول حاجه كتكون هي الشبكه ديال الراس، باش كتاكد انه ما كاينش مشكل ديال الصرع. ما كيكونش مشكل ديال الصرع وكيكون هذوك لي كونتراكتور اللي قلت لي ديك الساعات، باش كيتقلب على السبب ديالهم بتحليلات كما قلتي ديال الدم، عاد باش كنشوفوهم بدي فيديو باش كنقدروا نحكموا عليهم اكثر. ولكن اللي نصحك انه اول حاجه خص يتحيد منها الشك هو المشكل ديال الصرع. ابني صفا وبه ابني ذو 7 سنوات يعاني من تداعش ويعنف أخته ذات سنة ونصف، مع العلم أنه يحبها جدا. أنا انت كتهضري على طفل ديال 7 سنوات أنه كيضرب سنة أخته اللي عندها سنة ونصف. أول حاجة الدور ديالك انت كأم الحماية ديال الطفل ديالك اللي عندها سنة ونصف، لأنها ما عندهاش نفس القوة البدنية على الطفل الكبير، ويقدر أنه يدير بها أنه يأذيها. ثاني حاجة بالنسبة للطفل ديالك، فاش تهدني البنية الصغيرة كترجعي عند الطفل ديالك، حنا عارفين أنه كيكون عندهم حتى المشكل ديال يقدر يكون عندهم شوية ديال العنفوانية ولا العنف اللي كيكونوا زايدين، ولكن تفهمي كل امرأة أن التصرف ديالو أنه ما مقبولش. كتدخلي ديك الساعة كتشوفي علاش أنه دار هذاك التصرف، كتطلبي منه أنه يعتذر ياك، وكتشوفي معاه هذيك القضيه اللي قلت قبيله سكون ابل لا ريزوليوشن دو بروبليم. ريزوليوشن دو بروبليم يا شنو هو المشكل اللي خلاه انه يضرب الاخت ديالو. التصرف ديالو اذا ضربها ماشي هو التصرف صحيح، شنو هما التصرفات الاخرين الصحيحه اللي يقدر يديرها في بلاصتهم. وفاش المره الجايه كيختار كيكون مشكل مع اختو كيختار تصرف صحيح، كنديروا ليه لا ريكومبونس اللي هي التعزيز ديال هذاك التصرف باش ما يعاودش يرجع لينا المشاكل ديال التصرف مره اخرى. اوكي. جو بونس كاين مازال كلكو كويستيون. بني عيش مصطفى: هل ممكن الجواب على سؤالي بخصوص الأطفال اللي عندهم ضعف ذاكرة مع اضطرابات التعلم، خصوصا دروس كيتجمعوا بدون امتحانات؟ واخا قبيله فاش كنهضروا على هضرنا على تشتت الانتباه ماشي مصطفى، الانتباه ماشي واحد الوظيفه في الدماغ اللي كنقولوها تنقرا تنديروا لها تحليل بوحدها. الانتباه كيجمع بزاف الوظائف اللي منها المشكل ديال الذاكره. هادشي علاش مهم ان فاش كنكون عندنا واحد الطفل اللي عنده مشكل في الدراسه كيف ما كان السن ديالو، كنديروا حنا سكون ابل لو بيلون نوروبسيكولوجيك. لو بيلون نوروبسيكولوجيك هما واحد بحال قلتي اون باتري ديال الاسئله اللي حنا اللي معروفين كيتسموا بالتحليلات ديال الذكاء، ولكن هو كيشوف بزاف ديال الوظائف هذا الذهنيه اللي عند الشخص، باش كيشوف ديك الساعه شنو هي الوظيفه اللي كاين فيها مشكل، وعلى حسب الوظيفه اللي كاين من اللي فيها مشكل اللي كيعطونا هذا الانتباه كيدار لها واحد الترويض معين، واحد التمارين معينه، واحد الترويض باش انها كتحسن. ملي كتحسن هذيك الوظيفه كتحسن الوظيفه العموميه اللي هي الانتباه. اوكي. سؤال ديال اسماء: est-ce que docteur on peut commencer à développer l'intelligence d'un bébé de 6 mois et comment est-ce qu'on peut le développer؟ انا نقول لك بالنسبه لهذا un bébé de 6 mois c'est l'interaction، هي التواصل مع لو بيبي ديالك في هذا السن هذا. لو بيبي ديالك تكون ريسبتيف هذا التواصل ديالك في الهضره ديالك معاه. الكوتي افيكتيف اوسي، يعني الجانب كاين الجانب ديال التواصل، وكاين عاوتاني الجانب العاطفي ديالك مع الطفل ديالك. هذيك الوقيته فاش انت كترضعيه ولا الوقيته اللي كتوكليه ولا الوقيته اللي كتغسلي ليه، انه كتكون واحد لافيكسيون، كيكون واحد الجانب عاطفي اللي كتشاركيه هذا معاه. دونك غنقول لك فانا في هذا السن ديالو هادو هما جوج الحاجات اللي غيقدروا انهم يعاونوه: التواصل معاه، اللعب معاه، والجانب العاطفي. وتهتمي انتيا الام ديالو بالصحه النفسيه ديالك وبالراحه النفسيه ديالك، وبذلك هذه حاجه اللي الوليد ديالك فاش كيشوفك انت مرتاحه كيكون هو مرتاح اكثر، وكيكون عنده ديك الساعه اهتمام اكثر بالعالم الخارجي وبالعلاقات، انه يطور العلاقات مع الناس اللي دايرين به. مدام كوثر: Bonsoir docteur, ma fille a 6 ans,
a des troubles de concentration, anxieuse, hypersensible, elle perd confiance en elle et se décourage vite. Comment l'aider? Merci. هو الحاجات اللي قلنا من قبيله كنت بالضبط قلت لكم بالنسبه للبنيات كيلقاو عندهم انه كاين مشكل ديال تيكون عندهم اكثر مشكل ديال تشتت الانتباه واللي كيأثر عليهم بانه كيعطيو مشكل ديال لونكسيتي ديال القلق ولا مشكل ديال الاكتئاب ولا مشكل ديال عدم الثقه في النفس. دونك فريمون مدام كاوتر سكون افي دي من قبيله كنبداو كيما قلت لا بسيكو ادوكاسيون بالترويض اللي غيخص بلي زاميناجمون اللي قلنا كيداروا في الدار واللي كيداروا في المدرسه بالترويض الذهني الى خصها بالعلاج السلوكي بالادويه اللي خصوها. هادو كاملين كيف ما قلت لك حاجات اللي يقدروا انهم يعاونوا البنيه ديالك عاد مع المشكل ديال لونكسيتي. كاين طبعا كيكون واحد العلاج اخرين كنقولوا حنا العلاج هذا العلاج فوالا ثيرابي كومبورتمونتال العلاج السلوكي المعرفي اللي كيخدم على تعزيز الثقه في النفس عند البنيه ديالك. وعاد الدور ديالك الاسره ديالها والدور ديال الناس المحيطين بها مهم بزاف انكم كتشجعوها انكم كتهنئوها انكم ما كتنقصوش منها انكم كتفكروها ديما في شنو الحاجات الايجابيه اللي كاينين فيها انكم كتعطيوها مهام. هادو حاجات كلهم اللي كيخليوها انه كتشجع انه كتكون عندها واحد الثقه اكثر في النفس ديالها. سؤال ديال نفس حاجات فوالا ماشي تشنج قوي ممكن نقول مقاومه بالدارجه نعاس وحار هل هناك طريقه او حل؟ نعاس وحار واش كاين واحد التاثير على لا كاليتي على لا كاليتي ديال النعاس؟ واش كتلاحظ انه النعاس ديالو ناقص ولا ما كينعش واحد الكفايه ولا هذوك التشنجات كيتعاودوا ولا هذوك التشنجات من بعدهم كتشوف ان الوليد بالعكس كيكون سخفان ولا من بعدهم كيبدا كيغوات بزاف. دونك في هذه الحالات كما قال لك تنفكروا انه نشوفوا نحيدوا الشك من مرض الصرع. سينو كيف ما قال لك ما كانش عنده واحد التاثير وانت كتشوف هذاك الوقت واخا كيدير التشنجات كيبقى عنده واحد الامكانيه ديال التواصل نقدر نقول لك بلا ماشي مشكل. وثانيا كنحسنوا طبعا لا كاليتي ديال لو سومي ديال هذا ديال لو بيبي ديالنا انه يكون في الظلام انه يكون مع لا شامبر ديالو تكون الحراره اللي فيها تكون مناسبه ليه بالنسبه لهذا النوم. ما يكونش هذا صداع الا كاع تحرك شويه في الفراش ديالو ما نجيوش ونفيقوا اشاك واحد نتاكدوا انه فيق عاد نسكتوا. اما كيف ما قلت لك الا ما كانش واحد التاثير على لا كاليتي وانت كيبان لك انه كيكون خفيف تنفضل كوميم تدار كيما قلت لك الشبكه مي كيبقى لك انا هذا هو النظر لان كما قلت لك ما نقدرش نعطيك معلومات اكثر وانا ماشي فاش الود وماشي فاش لا فيديو ديال النعاس ديالو ولكن حاولت اني نعطيك فقط فكره على الحاجات الاولين اللي كنفكروا فيهم. اوكي خديجه كتجاوبك من طرف حمو. خديجه كتجاوبك انا كنخرج مع بنت التوحديه 5 سنوات بلا معزز بحال اليوم كتلعب في الزعلوله او من بعد قال لها يلاه نخرجوا ما بغاتش ولكن كون انا الا قلت لها يلاه تمشي معايا عادي بلا معزز وشكرا. كما قلت لك تبقى عاوتاني بالنسبه انت قلتي على المعزز ما كتخرجيش ولكن تقدري تكوني المعزز هي انتيا في هذه القضيه ديال تخرجي مع الطفله ديالك. دونك يمكن انك باش تشجعي انها تخرج مع الاب ديالو تلعبي انت دور المعزز انكم تخرجوا بثلاثه في واحد الوقت اولي ومن بعد عاد ديك الساعه باش انكم دوز انه يخرج مع الاب ديالها بوحدو. سؤال من ساميه. سلام دكتوره انا عبد حكيم عندي بعد الاسئله اسمحوا لي نقراها باش ما نقول لكمش. يمكن تقريبا نفس الحاجات اللي كيتعاودوا بان هضرتي لي على القضيه ديال العصبيه. يمكن هاد العصبيه راه كنت هضرت عليها رجعوا لولت لا فيديو الناس اللي ما تبعونيش من الاول راه كنت هضرت لكم على بالنسبه لا ريلاكساسيون اللي كتدار شنو الحاجات اللي كيديروا باش كنقصوا من العصبيه ديال الطفل وكيفاش كنتحكموا فاش كتجيو نوبات ديال هذا ديال العصبيه. وهضرت حتى على بالنسبه للنعاس اللي قلت لي لا بالنسبه عنده مشكل ديال النعاس راه عطيت لجوج الناس دابا بالنسبه لواحد النصائح ديال شنو هما الحاجات اللي كنديروا باش كنحسنوا النعاس ديالو. Je pense غنجاوب لا ديرنيير كيسيون باسكو فتنا الوقت ديال اللايف هذا بكثير. لا ديرنيير كيسيون سي لينا كاميليا quels sont les facteurs de risque pour développer le TDAH existe-t-il des traitements médicamenteux pour atténuer les conséquences? Alors le traitement هما اللي قلت على قبيله كاينين دو تريتمون اللي كاينين اللي عندنا في المغرب سي لا توموكسيتي اللي كاينه على برا هي الميثيلفينيدات
تقريبا عندهم نفس هذا الاستجابه، غير كيكون عندنا فرق في الثمن. هادشي علاش يمكن كنختاروا الادويه اللي كاينه على برا، ولكن كيف ما كان الحال كيف ما قلت لك يعطيو واحد النتيجه. لي فاكتور دو ريسك ديال ديفلوبي لا TDAH هما اللي هضرت عليهم قبيله. راه هضرت في الاول ديال اللايف كنت هضرت على الاسباب هذا ديالهم اللي مشيت من الفتره ديال الحمل حتى التغذيه ديال الطفل. دونك شوفي الجواب ديالي على هذيك لا بارتي باش كومسا تعرفي شنو هما لي فاكتور دو ريسك. با فوالا جو بونس كو فوالا غنوقفو هنايا، حتى الا كان عندكم اسئله اخرين. انا غنجاوب على سؤال اخير هو الاخر ديال ام صلاح، امتى نهضروا على الطفل الطفل بلا راه تداش، راه هو اللي قلنا قبيله، قلنا اللي غنعقلوا عليهم الفرط الحركيه وتشتت الانتباه والاندفاعيه اللي كيكونوا واحد مجموعه ديال العلامات على الاقل مده ديال 6 شهور، تيبانوا على الاقل قبل من السن ديال 12 سنه. تيكونوا زايدين في القياس على السن ديال الطفل. تيكونوا تيأثروا ليه على هذا الحياه كما قلت لكم الاجتماعيه والدراسه ديالو والحياه ديال الاسره هذا الاسريه هذا ديالو ما كيكونش عنده علاقه بامراض اخرى. هي فاش كنهضروا على مشكل ديال TDAH concentration chez la TDAH عند صفا شنو كنديرو pour la concentration. alors فاش كما قلت لك concentration راه ça rejoint un peu l'attention. هما اللي قلنا قبيله لا كنديرو هذوك لي زاميناجمون بالنسبه لها باش كنعززوها. عاد كاين لي زاميناجمون عاد كاين باردون سمحي لي الترويض الذهني اللي كنديرو حتى هو باش كيحسن لا كونسونطراسيون ديال الطفل. واللي بقات هذا نقطه اخيره كتبقى كما قلت لك الشرط ديال الادويه اللي كان هاد الشيء الطرق ما كانوش كافيين، راه كنديروا ادويه اللي كيعاونوا الطفل باش اننا كنحسنوا عنده لا كونسونطراسيون. الطفل اوكي مريم، كيفيه التعامل مع بنت لا تريد القراءه. التعامل مع بنت لا تريد القراءه غديري مع بروغرام. لا مريم ديري مع بروغرام ديال القراءه، سيتادير شنو هما لي مومون اللي غادي تقرا ديجا فيهم وغديريها مع من الافضل انه بحال دابا القراءه ديرها مع الصباح فين كتكون عندها واحد القابليه اكثر للبنيه ديالك انها تقرا، ماشي بحال هذا في العشيه. من غير هاد النقطه هذه انك ديما تعلميها قبل لاكتيفيتي بواحد 10 دقائق تقريبا باش كومسا كتعلميها انها توقف لاكتيفيتي مثلا اللعب ولا غيره اللي كانت هذا كدير. اون فوا ايل اكسبت كتبدا واخا غير شويه من الاول كما قلت كنغونفورسيوها كنعززوها بان بشي حاجه اللي كتعجبها هي بلا راه فوالا تري بيان راه بديتي كتقراي. دونك فاش نكملوا القرايه راه غادي نديروا هذا، غادي نديروا مثلا لاكتيفيتي اللي كتعجبك ولي ريكومبونسي اشاك فوا كتقرا واخا تقرا حتى مده 5 دقائق في الاول اون لا ريكومبونس على ديك 5 دقائق وكنطلعوا بشويه بشويه لي زيكزيجونس ديالنا. الا كنا قبل نعطوها معزز على 5 ولا 10 دقائق القرايه، من بعد كندوزو ل 20 دقيقه، من بعد كندوزو لساعه وحنا غاديين وكنطلعوا. دونك فوالا جو بونس كو جو في غنوقف هنايا بالنسبه للاسئله. الا عندكم اسئله صيفطوهم لنا سور ميساج وديك الساعه راه غادي نجاوبكم ولا غيجاوبكم الاخصائيين النفسيين لهذا الاخرين. اسمحوا لي على المشكل اللي كان ديال لو تليفون مع لا بروميير فوا توقع. مي بون جيسبر كيف ما كان الحال نكون جاوبت على الاسئله هذا ديالكم. كنتمنى لكم امسيه سعيده وشكرا.